ايه الاحساس امبارح وانتوا بتعدوا راوند 2 بعد راوند 1 از ايه مثلا حلو راوند 2 على فكره فرخي ان شاء الله يا رب ايوه انت مصدقناش روحنا احنا اتمنى ينجي انتوا قداش هنطلع يعني احنا خرجنا المانيا امبارح يعني. احنا خرجنا تخيل احنا خرجنا المانيا البشريه دلوقتي اليابان كمان تقريبا وهنسافر مع تايوان كمان شويه طب وايه الاحساس النهارده وانتوا في الراوند 2 وانتوا بتبرزنت انا حاسس ان احنا عملنا كويس بس وان شاء الله خير يعني هو يعني انا حاسه يعني احنا كنا حاجه بسيطه مش كتير يعني بس اوفرول كان كويس بس هي فكرة بقى ان كومبارزن مع الفرق اللي موجوده بس ربنا يسهل والجادجز كانوا حاسه ان هم كانوا متفائلين بينا يعني ربنا يسهل ان شاء الله عايزين فوت بقى عايزين فوت ضروري عايزين فوت فاضل يومين فاضل يومين فاضل يومين بس يومين وفوت اتقفل يعني فوت فين المصريين فين المصريين بدل ما هم عايزين تحيه كده لا تشوفوا يا عم فاضل يومين احنا 80 مليون يعني يا جماعه يعني احنا عاملين نص فوت 80 مليون شيلوا مصعد بقى خمسه